ربما شيئا ما سلبيين، ولكن لا، احنا ماشي سلبيين، وإنما التجارب اللي فاتت هي اللي خلتنا ماشي سلبيين وإنما خايفين من كأس إفريقيا ومن المباريات في كأس إفريقيا. هنا نقدروا نكونوا شوية إيجابيين ونشوفوا المسار المنتخب الوطني المغربي من بعد نكبة كأس إفريقيا. شاهدنا أن المنتخب المغربي تقريبا فاز في جميع المباريات وعن جدارة واستحقاق بالأداء وبالنتيجة. شاهدنا لاعبين كثار، شاهدنا أن سي وليد الركراكي وسع من الخيارات ديالو، ولا عنده في أي مركز أكثر من 3 لاعبين 4 لاعبين. اللاعبين يتنافسون على المكانة ديالهم بشراسة، كمثلا مركز الهجوم اللي كان عندنا فيه نقص. اليوم كنتحدثوا على يوسف النصيري والقيمة ديالو والمستوى ديالو اللي كيقدمو مع جوزي مورينيو في 2014. هاللاعب يعني يسجل في كل مباراة. كذلك حمزة إيكامان اللي مشى للرينجرز وشاهدناه كيفاش قدم لقاءات كبيرة وكيفاش أصبح حديث الصحافة المغربية. كذلك رحيمي في العين والقيمة الثابتة ديالو والمستوى ديالو. كذلك أيوب الكعبي في أولمبياكوس واللي كيقدم مستويات كبيرة. فهذا الرباعي في قلب الهجوم. فالآن شاهدنا بأن في التشكيلة الأخيرة مرة أخرى أيوب الكعبي، ورغم القيمة ديالو والأداء ديالو الثابت مع المنتخب الوطني المغربي، إلا أنه خرج من التشكيل ودخل حمزة إيكامان. يعني هنايا كنقولوا بأن لا خوف. ولكن مرة أخرى المشكل ما عمرو كان في اللاعبين، إلا أن ماشي دائما ما كانش المشكل في اللاعبين، لأننا حنا فاش مشينا مثلا لكأس إفريقيا في 2012 أو 2013، أنا نهضر على راسي وعلى الأصدقاء ديالي، ولا الصحافة المغربية بصفة عامة، كنا كنهضروا على أننا عندنا منتخب مرعب، أسماء كبيرة. ولكن ملي كنمشيو نشوفو ديك الجيل كنجبرو أغلبهم لاعبين بمستوى ثالث ورابع في الفروق الأوروبية. فمثلا لاعب كيلعب في الدوري الهولندي، مع احتراماتي للدوري الهولندي، لاعب كيلعب في الدوري الفرنسي في الفروق اللي كتلعب على البقاء، ف يعني لاعبين مستوى ضعيف. كذلك لاعبين في الدوري الإسباني، لاعبين ما كانوش في ديك الفترة بصفة نهائية. بالدوري الإنجليزي ما كانوش، باستثناء مروان الشماخ واللي ربما لعب لمدة 6 أشهر في أرسنال في المستوى الكبير، ومن بعد طاح المستوى ديالو وأصبح لاعب في الاحتياط. فهاد الشيء خلانا كنقولوا بأننا ربما كنا مغرورين، وربما الصحافة المغربية جرتنا معها من أننا نعتقد بأننا عندنا منتخب كبير. إلا أن اليوم اللي كنشوفو في التشكيل، فاحنا كنهضروا على باريس سان جيرمان، أشرف حكيمي، اللاعب اللي من ريال مدريد، بوروسيا دورتموند، الإنتر، من الإنتر لباريس سان جيرمان وهو مازال موصلش 28 عام. مسار خيالي، راه لا يمكن النقاش في القيمة ديالو. ملي كنهضروا على نصير مازراوي، اياكس امستردام، البايرن ميونخ، من بايرن ميونخ لمانشستر يونايتد، شيء كبير. ملي كنهضروا على ابراهيم دياز من مانشستر سيتي الى ريال مدريد، من ريال مدريد الى اي سي ميلان، من اي سي ميلان الى ريال مدريد، يعني اشياء لا توصف. لاعبين كبار، مستوى كبير. الموسم الماضي كان في إشبيلية عندنا لاعبين أو 3 من المستوى العالي. مثلا في إسبانيا كذلك، مثلا اللاعبين اللي مروا عبر برشلونة، بحال بحال اللاعب اللي كيلعب الآن في ريال بيتيس، تخونني الكلمات في هذه اللحظات، الزازولي، نعم اللاعب الزازولي. كل هذا يعني لاعبين اللي لعبوا على أعلى مستوى. ملي كنمشيو كنشوفو نايف أكرد كيفاش مشى وتقاتل من المغرب ومشى لأوروبا، مشى للدوري الإنجليزي ورجع للدوري الإسباني، وحاليا كيلعب في ريال سوسيداد وقيمة ثابتة.
كذلك الظاهر الجديد أو المدافع الأيمن الجديد الهلالي، لاعب إسبانيول. ثم عندنا لاعب في أتلتيك بيلباو ولم يُنادى عليه، لاعب في روما ولم يُنادى عليه. كذلك عندنا ما ننساوش لاعب الفريق اللي فاز الموسم الماضي بالدوري الألماني، باير ليفركوزن، اللاعب رقم 7 اللي كيقدم مستوى كبير. وكل هادشي يعني كيخلينا أننا نقول ربما كنا مغترين في واحد الفترات، لهذا كانت النتائج تكون سلبية. أما الآن فعندنا منتخب كبير. خوتي، هنا كنكون وصلنا للنهاية المباشر ديالنا. نتمنى منكم أنكم تدعمونا. السلام عليكم ورحمة الله.